بلاقي حالي اكلي block من حيث لا ادري. نفسي اعرف شو إلها علاقة الخطبة وال block. بدي خبركن هالقصة المسخرة يلي صايرة معي. من فترة في رفيقة لإلي انخطبت، okay؟ انا طبعا باركت لها ورحت حضرت حفلتها وكله رواق، وهيدي البنت بتذكر بوقتها كتير انبسطت لها، لانه بتذكر كانت قصتها هي وخطيبها كتير حلوة هيك cutie cutie، فلهون كل شي تمام. بعد كم يوم بلاقي حالي اكلي block من حيث لا ادري. طب ليش؟ شو فيه؟ انه انجاز عظيم انت هلا عملتي انخطبتي، الكلاب عم تتجوز. انا فكرت حالي عامله شي غلط او مزعلتها بشي، بعدين اكتشفت انه لا، الموضوع ما له علاقة انا فيني بالذات. طلعت هي عامله block لكل الشلة يلي كنا نقعد مع بعضنا رفقاتنا. من تاني يوم الخطبة عامله block للكل. بعدين ما كتير اخذت وعطيت بالموضوع، قلت انه خلص تصطفل هي حره. وهلا انتو خبروني شو اكتر موقف غريب عاملينه معكم رفقاتكم، وخبروني اذا هيدا الشيء يلي هلا حكيت لكم اياه هو طبيعي بيصير معكم او لا بس صاير معي.